مش بيك مركزه كان على المشاكل، سايس روحك. هنا جينا باش نبدلوا جو، نخدموا نبدلوا جو. باهي. اهلا باجر، شنو عاملين جو؟ اهلا سليم، ça va؟ شكون السيد اللي معك؟ رؤوف. قلت شكون السيد اللي معك؟ رؤوف اسمي. اولا مانيش مجبوره باش نجاوبك على خاطرك تعملي في تحقيق هوني، اما هاني باش نقول لك باش مخك ما يمشيش بعيد. رؤوف رئيس تحرير نتاع télé اللي نخدم فيها. ورئيس تحرير قعدت تعشى انت وياه راس راس في الحمامات؟ شبيك لاباس؟ انت ما كلمتكش، نكلم في مرت خويا. Raison de plus مرت خوك، normalement تقدرها مش تعمل لها هكا فضايح قدام الناس. يا اخي شنو اللي ريتني عامله؟ مرا راني نخدم على روحي، نقابل في العباد في lieu public، ما فما حتى شيء، وعندي séminaire هوني en plus. باهيش زاد؟ Séminaire؟ الله اعلم من كنتوا واش كنتوا تعملوا تقول لي séminaire؟ شبيك تخربط يا اخي؟ شبيك يا اخي؟ لاباس؟ صح عليك يا هاجر، اعمل كيما يظهر لك على خاطر بيرم جا في العراضه، اما حسابك مع يحيى. توا نستك برئيس التحرير. هديك شنو الهم هذا؟ فرخ هذا سيب برستك. شبيه يا اخي؟ سامحني رؤوف.